في محاولة لكسب ود جماهير الأهلي قبل نهائي دوري الأبطال على أمل دعمهم للفريق في مواجهة صن داونز. بيراميدز يسرب معلومة لبعض المواقع والصحفيين أنه لا مانع لديه من تواجد إبراهيم عادل ومحمد الشيبي مع الأهلي في فترة كأس العالم للأندية مجانا، حرغب مسؤول الأحمر في هذا الأمر. الكابتن محمود الخطيب يكرم مارسيل كولر وجهازه المعاون قبل مغادرتهم للقاهرة غدا، ويؤكد لهم تقديره الكبير لجهودهم مع الفريق طوال السنوات الماضية وما قدموه مع الفريق، ويهديهم درع وقميص النادي رغم وجود أزمة كبيرة مع المدرب حاليا بسبب الشرط الجزائي. مارسيل كولر يقرر الحصول على قسط من الراحة لفترة بعد رحيله عن الأهلي، وينفي للمقربين كل ما يصار حول تدريبه للترجي أو الوداد المغربي في كأس العالم للأندية. توقعات كبيرة بأن يبدي مارسيل كولر مرونة كبيرة في حل أزمة الشرط الجزائي مع الأهلي بعد التقدير الكبير الذي حظى به المدرب السويسري من قبل رئيس النادي الأهلي اليوم، والاستقبال الأكثر من رائع له ولجهازه المعاون في النادي، والذي وجه فيه لهم الخطيب بعض كلمات الشكر والامتنان على الفترة التي قادوا فيها الفريق. مارسيل كولر يؤكد للموقع الرسمي للأهلي أنه رغم خبراته الطويلة في عالم التدريب إلا أنه تعلم الكثير خلال وجوده في النادي الأهلي، حيث منحته هذه الفترة أوقات ممتعة وأشياء مميزة ستظل راسخة في ذكرياته، وأن العمل في الأهلي كان وسيظل مصدر فخر واعتزاز له. ويؤكد أن جماهير الأهلي كانت الداعم الأكبر للفريق في كل مكان حول العالم، وهذه حقيقة لا تقبل الشك، وأنه تأكد من ذلك بعد حضور جماهير الأهلي خلال لقاء استاد أبيجان ببطولة أفريقيا خارج مصر بشكل أكبر من جماهير الفريق المنافس، وهو ما يعكس عظمة جمهور الأهلي ودوره الكبير في نجاحات الفريق. ويؤكد أيضا أن هذه ليست المرة الأولى التي تنتهي فيها علاقته التعاقدية مع أحد الأندية، وأن طبيعة العمل في كرة القدم تفرض على الجميع الانتقال بين محطات مختلفة، وأنه يتمنى للنادي الأهلي دوما النجاح والتوفيق في المستقبل. ويؤكد أن ارتباطه بالنادي الأهلي سيبقى دائما قوي، وسيتابع نتائج الفريق بشغف خلال المرحلة القادمة. كثرة النجوم في الأهلي بالموسم المقبل يصعب على إدارة الأهلي اختيار المدير الفني الجديد للفريق، ويجبرها على الصبر والاختيار بتأني شديد، خصوصا أن الفريق أصبح في حاجة لمدرب كبير وصاحب شخصية قوية حتى يقدر على السيطرة على غرف الملابس التي ستضم أسماء كبيرة وقوية بالموسم القادم. الكابتن محمود الخطيب يحاول فرض سرية كبيرة على تحركاته لاختيار المدير الفني الجديد للنادي، ويبدي غضبه الشديد من تسريب اسم المدرب الدنماركي بريان بريسكا الذي استطلع رأيه النادي خلال الساعات الماضية، وتسريب كل ما يحدث في المفاوضات مع الألماني ماركو روزا وشروطه المالية، وكذلك تمسكه بالقدوم بجهازه الفني بالكامل، وتمسكه أيضا بأن يكون دور مدير الكرة حلقة وصل فقط بينه وبين الإدارة، وأن يكون هو صاحب القرار الأول في فرض غرامات وعقوبات على اللاعبين. وكيل أعمال المدرب البرازيلي ميكال المدير الفني السابق للمنتخب الأولمبي يعرض خدمات موكله على الأهلي، ويؤكد أنه يحلم بقيادة فريق كبير مثل الأهلي، ويعرف كل لاعب بالأهلي وكل صغيرة وكبيرة بالدور المصري. عماد النحاس يعقد جلسة سريعة مع أشرف بن شرقي لاعب الفريق بالتدريبات، ويؤكد للاعب أنه لاعب كبير والأهلي تعاقد معه لتقديم إضافة حقيقية للفريق، وأنه ينتظر منه الظهور بمستوى مغاير تماما في المباريات المقبلة في ظل المستويات الغير مقنعة التي ظهر بها في الفترة الأخيرة. عماد النحاس يحاول خلال الفترة المقبلة خلق منافسة قوية بين أفشة وإمام عاشور والسولية وأحمد رضا وأكرم توفيق وكوكا على المشاركة أساسيا، بعدما قضى كولر على تلك المنافسة تماما وتسبب في ظهور عناصر بشكل قوي وأبعد عناصر أخرى تماما عن الصورة، وتكرار الأمر ذاته مع عمر كمال عبد الواحد ومحمد هاني. عماد النحاس يطالب محمد هاني بضرورة العمل على تطوير مستواه الهجومي خلال الفترة القادمة، وذلك في ظل المستويات المتذبذبة الذي يقدمها اللاعب الفترة الأخيرة. الأهلي ينتظر هدية الموسم من أبنائه السابقة رأفت خليل وزياد طارق ومحمود الزنفولي وإبراهيم عبد الحكيم وعمرو جمال، وإجبارهم بيراميدز على التعادل يوم الأربعاء للعودة بقوة للمنافسة على لقب الدوري. عماد النحاس يضع برنامج بدني مكثف لعلي معلول لتجهيز اللاعب التونسي بأفضل طريقة ممكنة للدخول مع الفريق في المباريات المقبلة تدريجيا، وذلك بعدما ظهر اللاعب في كأس الرابطة متأثر بدنيا بشكل كبير بسبب عدم المشاركة في المباريات. يحيى عطية الله وكريم الدبيسي واصلون الغياب عن الأهلي أمام بتروجيت بسبب عدم تخلص الثنائي من الإصابة بشكل كامل. لاعبي الأهلي يخضعون لجلسة تصوير بقميص الفريق في الموسم الجديد قبل مواجهة بتروجيت في الدوري. أشرف صبحي وزير الشباب والرياضة يؤكد أنه يتم حاليا تجهيز لجنة قانونية من أجل تطبيق اللعب المالي النظيف على أندية الدوري بالتنسيق مع اتحاد الكورة، وأنه من حق الوزارة التفتيش على أي نادي في أي وقت، وفيما يصار حول دعم الوزارة للزمالك لتدعيم صفوفه فهذا كلام لا أساس له من الصحة، والوزارة لا يمكن أن تدعم الأندية لشراء لاعبين، وأن الوزارة لا تتعامل بندية مع أي مؤسسة سواء الأهلي أو غيره.
خلافات حادة بين محمد علي بن رمضان ومديره الفني وإدارة نادي المجري بسبب عدم منحه فرصة المشاركة في المباريات الأخيرة، واللاعب ينصح إدارة نادي بالموافقة على بيعه للأهلي والاستفادة ماليا حتى لا يضطر للبقاء الموسم المقبل والرحيل مجانا. بعض المقربين من الكابتن محمود الخطيب يستغلون غياب التوفيق عن وسام أبو علي الفترة الأخيرة ويحاولون مجددا إقناعه بضم محمد شريف للفريق قبل المونديال واستغلال عدم توقيعه لأي نادي حتى الآن. هدف طاهر محمد طاهر في مرمى صن داونز يفوز بجائزة أفضل أهداف إياب نصف نهائي دوري الأبطال. قناة النادي الأهلي تنتقد بشدة لوائح الكاف والقصور الكبيرة المتواجدة فيها والتي سمحت لمدرب صن داونز بتغيير تشكيل فريقه قبل 5 دقائق فقط من مباراته أمام الأهلي بعدما علم بالتشكيل والطريقة التي سيلعب بها مارسيل كولر مدرب الفريق الأحمر السابق، وتؤكد أنه لو حدث ذلك في بطولة ينظمها الاتحاد الدولي لكانت هناك أزمة حقيقية الآن، لكن الأمر سيمر مرور الكرام في أفريقيا نظرا للقصور في لوائح الاتحاد الإفريقي. اتحاد الكرة يتلقى عرض لإقامة نهائي كاس مصر بين الزمالك وبيراميدز بالإمارات في أول أسبوع من شهر يونيو القادم. نادر شوقي وكيل اللاعبين الشهير يؤكد أن ممدوح عباس رئيس نادي الزمالك السابق عرض على عماد متعب 3 أضعاف راتبه في الأهلي، ولاعب الأهلي السابق اعتذر له. صراع محمد صلاح مع فيكتور جيوكاس مهاجم سبورتنج لشبونة يشتعل على صراع الحذاء الذهبي الأوروبي بعد تسجيل اللاعب السويدي 4 أهداف في آخر مباريات فريقه ليتصدر الترتيب ويعيد صلاح للمركز الثاني. نادي الزمالك يستعد لتلقي إخطار جديد من الفيفا بإيقاف القيد مجددا بسبب مستحقات باتشيكو. معتز إينو نجم الأهلي السابق. إدارة الأهلي لم تكن قادرة على اتخاذ قرار رحيل كولر قبل المباريات المصرية نظرا لضغط المباريات وأهميتها، والغربلة التي حدثت مؤخرا لم تكن ممكنة قبل مواجهتي صن داونز. كولر ظهر عليه التشبع في الفترة الأخيرة وافتقد أسلوبه المميز في الضغط على المنافسين مما أثر على أداء الفريق وجعل استمراره صعب. كولر يتحمل المسؤولية الكاملة عن الإخفاق أمام صن داونز بدور الأبطال. كيف نلعب بطريقة دفاعية في القاهرة؟ وكيف يظل لاعب بحجم أشرف بن شرقي على مقاعد البدلاء حتى الدقيقة 80؟ من الممكن البدء بطريقة دفاعية خارج الأرض والأمر سيكون مقبول، لكن في القاهرة يجب أن تفرض أسلوبك وتهاجم منذ البداية أيا كان المنافس، وأسلوب كولر منح صن داونز راحة كبيرة في المباراة الماضية. أفضل أن يتعاقد الأهلي مع البرتغالي كارلوس كروش لأنه يعرف اللاعبين جيدا منذ فترة عمله السابقة في مصر، وأرى أنه أنسب من الألماني روزا والبرتغالي جوميز. البعض يرشح جوميز بسبب معرفته بالدوري المصري، لكن خبرات كروش الدولية وقدرته على التعامل مع الأندية الكبيرة تجعله خيار مثالي للأهلي في هذا التوقيت. في حال إتمام الأهلي صفقة محمد بن رمضان ستكون صفقة رائعة جدا، فهو لاعب دولي وصاحب خبرات كبيرة وسيقدم إضافة قوية للفريق الأحمر. ومن ينتقد صفقات الأهلي قصير النظر، النادي يتطلع دائما للمنافسة على كل البطولات ويحتاج لنجوم كبار وليس لاعبين صغار أو مغمورين. خسارة بطولة أفريقيا مؤلمة لكنها ليست نهاية العالم، والأهلي اعتاد على العودة بقوة بعد أي خسارة، وأنا واثق أن الفريق سيستعيد هيبته سريعا خاصة مع التدعيمات الجديدة.